اللي بغينا الاخوان معكم الدوسر ممثل البحارة بالمغرب. سكت صاحبي، سكت بالنسبة للاخ ديالنا اشرف حرك المياه، يا حسنات الاوضاع ديال البوغليا، ياك هذا الشيء وصل لابعاد، ولكن ها اللي بغينا واحد الصيغة، ياك هذيك باش تشافونا باش تعرفوها الاخوان. بالنسبة للسردين راه داكشي اللي كتقولوا راه غير معقول. انا غنشرح لك، خليني وانا غنعاود لك، غير ما تخافش، ما تخافش. انا 40 درهم الله يعاود الوالدين، هذا الشيء غادي ندير. اما انت الله يعمر ربي يسهل عليك ويزيدك خير على خير. باش نقنعوا قدام الناس بالحقيقة، راه الله يرحم لك الوالدين، الحقيقة في دقيقة قول لهم هادوك. الله الله يهديك. شحال اسكت، شحال باع لك سردين؟ 5000 ريال شي. لا اش يا صاحبي، صور لك الوالدين اللي حنا وحنا راه عايشين مع السيد 30 عام. ولا ما نشريش ب 6000، انا ما نشريش بلادي ب 6000. الذهب يبيعوه لك باش ما نلقاوك مجلج. انا ما نبيعوش ب 6000. ما نبيعوش ب انا عبد الاله نجي 3000 نقول لي ما عنديش نزيد في حالاتك، وانت ديرها وتزيد في حالتك، وهذا غادي يولي ب 40 ريال وغنبيعوه ب 100 ريال. سدوا لينا المصايف هنا في طنطان، مشينا ليهم، مشاو ليهم المهنيين تقهروا، مشى ليهم جابوا الحوت كبير بارك الله. بالمقابل عاوتاني تما فينا هذا فين حلوا لينا، مشينا لقينا فيه الجيبيني، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة. اذا اللي بغيت نقول حنا ماشي كنضربوا في المعهد ولا كنضربوا في شي حاجة، وانما بغينا الله يجازيكم بخير على المهنيين هنا هما الرياس، يعني هادو راه والديهم رياس وكبروا في البحر وما عندهم لا يوفي يوميا. يعني الحالات ديال البحر كنظن انه هذا العلم هذا في هذه الظروف ديال تغير المناخ ما يمكنش يعطينا النتيجة الحقيقية. ولهذا انا كنقترح انه تستعنوا بالمهنيين وبالاخص هاد الرياس، هما كان تبارك الله الرياس هنا، باش هادو كيخرجوا غير مرة في الشهر ولا كيبقى كاع شهر ديال الراس، كيديروا هذا les analyses وكيديروا الابحاث ديالهم، داكشي هما الاختصاص ديالهم ما كنعرفوه. يستعنوا بالرياس ديالنا يوميا، يعني بقاو كاع الا ما بغاو يخرجوا للبحر يجوا عندنا على المرسى. مثلا الحاج محمد الا دخل من البحر جايب الجيفيني غيعيط لهم يقول لهم نهار فلان فلاني راه عندي الجيفيني في المصيد فلان فلاني، قيد الاخرين اللي في الشرقي الاخرين اللي في الغربي، باش انه نوصلوا يعني نحدوا من هذا النزيف اللي كيضرب البحر اللي هما حنا اللي سميتو. وغير باش نزيد نقطة اخرى الله يرحم والديك السي سميتو، هذه راه مفهومه. والقضية ديال البلايص اللي سادين لينا هاد الناس هادو، كنهضروا على مثلا طنطان، كنهضروا من امكريو لواد الواع. حنا فاش كانوا حليني هذاك البحر كنمشيو كندورو يلاه كنتكافاو كنجيبو داك كاميو جوج كاميوات. دابا سدوا لينا خلاو لينا واحد 16 ميل بحال الا قلتي هاد الكراسة هادو بحال الا دايرين لينا على الطاكيات، غنمشيو نلعبو فيهم البندوات نبداو نتفرجوا في بعضياتنا ولا نبداو نهرسوا في بعضياتنا. اذا كنطلبوا المراجعة ديال هذا السدان اللي بغاو يديروا لينا لطنطان، وكذلك كنطلبوا شهر 7. شهر 6 وشهر 7 راه هو فاش كيكون ذاك الحوت كبير تما، خصهم ذاك الشهر كيحلوه لينا في الشهر 6 و7، وكنظن 7 و8. راه الدماغ عامر عندي ما يتقال هانتوما، ولكن السيد الرئيس انا غادي نحترم الوقت، وكنظن انه هما الرياس هنا قدام يهضروا لك على la zone.